اهلا بيكم يا شباب في لسن جديد. احنا النهارده هنحل مع بعض شويه على ال thermal properties of matter في paper 4. فخلونا نبتدي كده باول سؤال في الفيديو. March 16 question 5 بيقول لي a student carries out an experiment to find the relationship between pressure P and the volume V of a fixed mass of gas. The table contains 4 of her sets of measurements. مديني بريشر بكيلو باسكال والفوليوم بسنتيمتر كيوب. كل رقم لوحده، كل بريشر فوق مع فوليوم معين تحت. بيقول لي في question I use data in the table to suggest the relationship between the pressure and the volume in this experiment. Explain how you reach your conclusion. By the way، واضح كده ان انا كل ما البريشر بيزيد الفوليوم بيقل، فانا المفروض كده عارف لوحدي ان هما inverse relationship. Inverse relationship معناها ان pressure is directly proportional to 1 over volume، او ان pressure equals constant multiplied by 1 over volume، او pressure times volume equal رقم constant. فانا عايز اثبت الفكرة دي، فانا هاخد مثلا ان انا عندي دلوقتي pressure 1 times volume 1 اللي هي 250. مش لازم احول، انا بس عايز اثبت ان هما هيطلعوا تقريبا نفس الرقم times 30 و pressure 2 times volume 2، يعني انا هعمل ال 500 times ال 15.2، وهعمل pressure 3 times volume 3 اللي هي 750 times ال 9.8، و pressure 4 times volume 4 اللي هو ال 1000 times ال 7.6. ونحسب كل واحدة من دول بكام. المفروض ان هم يطلعوا زي بعض، بس من اي اكسبيرمنت من المتوقع دايما ان انا يكون عندي ايرورز. فالمفروض لو دي اكسبيرمنت صح والستايل بتاع الاسئله برضو بتاع بيبر 6 المفروض ما يطلعوش نفس الرقم بالظبط. فانا هعمل ال 250 الاول تايمز ال 30. الانسر بتاع دي تطلع 7500، ونعمل ال 500 تايمز ال 15.2 تطلع الانسر بتاعتها 7600. زي ما قلنا بيبقى في ايرورز مش بيبقوا زي بعض بالظبط. وفي الاخر هعمل 750 تايمز ال 9.8 تطلع 7350. مرة كانت اكبر مرة كانت اقل. وفي الاخر خالص 1000 تايمز ال 7.6 تطلع الانسر 7600. فانا بقول ان الفاليو بتاعتي of pressure times volume is almost constant. طب ده اداني relationship معناه ايه؟ ان pressure and volume are inversely proportional. فانا دي الانسر بتاعتي. يعني الاول انا كنت عارف من الاول ان هي pressure times volume المفروض تبقى equal constant، عشان انا عارف برضو ان pressure والvolume are inversely proportional. بس هو قال لي استخدم التيبل readings عشان اثبت الريليشن شيب دي واقول هي ايه هي الريليشن شيب دي اصلا. فانا قلت له inversely proportional، وبعدين اثبتت بالارقام ان الفاليو بتاعت pressure times volume تقريبا رقم ثابت. في double I بيقول لي state the property of gas apart from the mass that remains constant during the experiment. لو تفتكروا في الاكسبيرمنت بتاعت بويلز لو اللي طلعنا منها pressure و volume equal constant times بعض، كان لازم يكون عندي constant amount of gas اللي هو قالها، و constant كمان temperature. لازم تكون التمبريتشر ثابته عشان البريشر والفوليوم يكونوا inversely proportional. Question B بيقول لي a lake is 5 meters deep. The density of the water is 1000 kilograms per meter cubed. Question I بيقول calculate the pressure at the bottom of the lake due to this depth of water. This depth of water يعني انا عايز البريشر بتاع الووتر بس اللي هو بحسبه رو جي اتش. يعني انا هعمل ال 1000 times الجي اللي انا حافظها ب 10 times الدبث اللي هو قاله لي اللي هو 5.0، هتطلع في الاخر 50000 باسكال. ممكن اكتبها 50000، ممكن اكتبها 5.0 times 10 to the power of 4 باسكال، ممكن اكتبها 50 كيلو باسكال. المهم ان انا عندي في الاخر اكتب اليونت الصح مع الفورم الصح. طيب double I بيقول لي a bubble of gas escapes from the mud at the bottom of the lake.
and rises to the surface. فانا كل ما هطلع فوق المفروض البريشر عمال يقل. طيب place one tick in each row of the table to indicate what happens to the volume, the mass and the density of the gas in the bubble. We assume that no gas or water vapor enters or leaves the bubble. يعني ال amount of gas constant. طيب انا دلوقتي وانا طالع المفروض البريشر عمال يقل، وانا كنت قلت فوق ان الريليشن شيب ما بين البريشر والفوليوم are inversely proportional. فانا ما دام البريشر عمال يقل يبقى الفوليوم increases. طيب الماس of gas in the bubble احنا لسه قايلين ان هي stays the same. طب الدنستي بقى، بما ان الماس زي ما هو والدنستي equals mass over volume والفوليوم عمال يزيد، يبقى الدنستي هتقل لان الفوليوم في الدينومينيتور، لما الدينومينيتور يكبر يبقى الرقم كله على بعضه هيقل فديكريسز. السؤال اللي بعده جاء في جون 16 question 5 بيقول لي state what happens to the molecules of a gas in a sealed container when the temperature of the gas is increased. طيب ايه اللي بيحصل للمولكيولز؟ they move faster او they gain kinetic energy. ممكن اقول له ببساطه بس move faster او السبيد بتاعت المولكيولز increase، او اقول له gain kinetic energy. Question B بيقول لي a quantity of gas is contained in a sealed container of fixed volume. The temperature of the gas is increased. State in terms of molecules two reasons why the pressure of the gas increases. مبدئيا لما التمبريتشر بتزيد السبيد بتاعت المولكيولز بتزيد، او اقول له ان انا هكولايد molecules collide harder with the walls of the container يعني. طيب دي اول حاجه، ان انا ما دام عندي سبيد اعلى يبقى انا هعمل مومنتم اكبر وانا بخبط في الوولز اوف ذا كونتينر. ثانيا ان الريت of collisions increases على الوول، فعدد الخبطات نفسها هيزيد، فده هيعمل فورس اكبر على الوولز فهيعمل بريشر اعلى. Question C بيقول لي عندي a helium filled weather balloon is held at ground level. The volume of the balloon is 4,800 meters cubed. The pressure of the helium is 98 kilopascal. The balloon is released and rises to a height where the volume of the balloon is 7,200 meter cubed. فأنا كنت في الأول 4,800 meter cubed دلوقتي بقت 7,200 meter cubed، والبريشر الأولاني كان 98 كيلو اللي هو 98,000 يعني. وبيقول لي calculate the new pressure of the helium assume that the temperature stays constant. يبقى هستخدم الايكويشن بتاعت P1 V1 equals P2 V2. طيب pressure الاولاني كان 98 كيلو باسكال والفوليوم الاولاني كان 4800 او 4800. البريشر الجديد ده اللي انا عايز اعرف هو بكام تايمز الفوليوم الجديد اللي هو 7200. فانا كده هودي 7200 الناحيه الثانيه بالديفيجن، فانا هعمل 98000 times 4800 divided by 7200 تطلع 65000 باسكال، وممكن اكتبها 65 كيلو باسكال او 6.5 times 10 power of 4 باسكال ايا كان من الفورمز دي. اوكي، فانا ممكن برضو باي ذا واي عشان تبقى شكلها احسن 6.5 times 10 power of 4 باسكال. Double I بيقول لي suggest why it may be necessary to release helium from the balloon as it rises even higher. طيب لو خدتوا بالكم من السؤال نفسه يعني عشان احنا لسه جوه البارت بتاع C، انا كنت لما طلعت فوق الفوليوم زاد من 4800 ل 7200 ودي بالون. انا كل لما البالون هتتنفخ اكتر الوولز بتاعتها بترفع which means ان eventually هتفرقع، لازم ده يحصل. فهو بيقول لي ليه لازم وانا بطلع لفوق اطلع شويه هيليوم شويه، لان انا كل ما اطلع فوق اكتر الفوليوم هيزيد اكتر وايفنشلي البالون هتفرقع، فانا مش عايزها تفرقع، فانا هريليز شويه من الهيليوم عشان اقلل البريشر جوه عشان البالون ما تفرقعش. يبقى اقول له كده to decrease the pressure inside the balloon
so it does not burst. بس خلينا نروح للسؤال اللي بعده دلوقتي. جاء في March 17 question 4. بيقول لي figure 4.1 shows a Galilean thermometer. This thermometer is used to measure the approximate temperature of the surrounding air. يعني هو مش بيحسبها exact، هو بيقول بالتقريب كده هي عبارة عن ايه. راسم لي رسمة غريبة كده وانا مش فاهم دي ايه، فانا هضطر اقرا كل الكلام اللي تحتيه عشان اعرف هو ايه اللي هو رسمه ده. بيقول لي the glass cylinder contains water. When the temperature of the water changes, so does its density. دي حاجة معروفة. temperature changes فالدنستي برضو changes. التمبريتشر والدنستي مع بعض. طب انا عايز اعرف الاثنين بيتغيروا ازاي، بس هكمل قرايه عشان ما جاوبش على اسئله هو مش بيقولها. بيقول لي each bulb has a label printed with a temperature as shown in figure 4.1. the bulbs have different densities. يعني انا عندي الباديز اللي جوه دول اللي هم مسميهم bulb A و B و C و D و E، دول bodies objects عندهم different densities. و different densities يعني لو الدنستي تقيله قوي يبقى هتنزل تحت، لو الدنستي اقل شويه هتفلوت شويه، لو الدنستي اقل خالص يبقى هيفلوت فوق خالص. طيب بيقول لي دلوقتي at 20 degrees Celsius only bulb A هي اللي موجوده تحت. ماشي، مع ان bulb A التمبريتشر اللي مكتوب عليها اصلا 20 degrees Celsius، بس ما علينا. فبيقول لي ان لما كانت التمبريتشر بتاعت الروم 21 degrees مفيش غير bulb A هي اللي تحت. بيقول لي explain in terms of density why bulb A is at the bottom of the cylinder and the other bulbs are floating. طيب فهو بيتكلمني بقى على الدنستي والفلوتنج، فاقول له ان انا عندي دلوقتي only bulb A has density greater than the density of water عند التمبريتشر دي at 21 degrees Celsius، والباقي الدنسيز بتاعتهم اقل من الووتر. Question B بيقول لي the temperature of the surrounding air increases to a temperature above 23 degrees Celsius. Suggest one reason why there is a delay before the temperature of the water increases to 23 degrees Celsius. يعني التمبريتشر بره كانت 23، ليه استنيت شويه عقبال ما الووتر بقت التمبريتشر بتاعتها برضو 23؟ فاقول له ان انا عندي دلوقتي الكونتينر اصلا كان معمول من glass والglass is a poor conductor of heat. فاقول له the glass of the container is a poor conductor of heat. هندرس الكلام ده in depth شوية في الشابتر اللي جاي اللي هو الكوندكشن والهيت ترانسفير عامة بتاع الانرجي ما بين مكان لمكان تاني معتمد على الماتيريال نفسها. بيقول لي في دبل اي explain why after this delay bulb B sinks و assume that the bulbs do not expand. يعني الدنستي بتاعة البلب زي ما هي، ما دام الفوليوم زي ما هو والبلب الماس بتاعها الموليكيولز بتاعتها زي ما هي يبقى الدنستي بتاعتها زي ما هي، بس الدنستي بتاعت الميه هتختلف. اقول ان انا عندي دلوقتي as temperature rises from 21 degrees Celsius to 23 degrees Celsius the water expands and becomes less dense. طب ده بيexplain ازاي ان bulb B sinks؟ هقول له less dense than bulb B. يعني الدنسي بتاعت الميه ابتدت تقل لدرجه ان هي بقت اقل من الدنسي بتاعت bulb B، فبقت bulb B الدنسي بتاعتها اعلى، فبulb B ابتدت تسنك. Question C بيقول لي bulbs A, B and C are now at the bottom of the cylinder. Bulbs D and E are floating.
state the possible temperature range of the water in the cylinder. طيب نرجع تاني كده للرسمة اللي هو عاملها. bulb A و B و C كانوا تحت، يعني التمبريتشر اكيد عدت ال 24 degrees Celsius، و bulbs D و E لسه فوق، يعني التمبريتشر لسه ما وصلتش ل 26 degrees Celsius. فاقول له between يعني ما بين، لسه ما يعني مش 24 باي ذا واي، هي between 24 degrees Celsius، اعلى من 24 degrees Celsius و less than ال 26 degrees Celsius، لسه ما وصلت لهاش. الكويستشن اللي بعده جاء في جون 17 question 5 بيقول لي figure 5.1 shows some gas trapped in a metal cylinder by a piston، ورسم لي السلندر والبيستون. بيقول لي the position of the piston is fixed، عندي constant volume، و the cylinder is moved from a cold room to a warm room، يعني temperature بتاعة الجاز المفروض eventually هتزيد لما الهيت تدخل من بره لجوه. بيقول لي explain in terms of molecules what happens to the pressure of the gas in the cylinder. انا عارف لوحدي ان البريشر eventually increases، هيزيد، بس ابتدي اشرح ليه. اقول له as temperature increases the molecules gain kinetic energy and collide harder and more frequently with the walls of the cylinder or container, causing higher change in momentum and exerting greater force. بس كده. Question B بيقول لي the piston is now released, it moves to the right and finally stops. يعني انا كنت في اوضه ساقعه، فالسلندر كانت البيستون بتاعتها مكانها هنا، وبعدين رحت في اوضه سخنه، فالبيستون كانت لسه في مكانها بس البريشر جوه كان عالي، وبره الاتموسفيريك بريشر كان اقل من البريشر اللي جوه السلندر، عشان انا زودت التمبريتشر من غير ما اخلي البيستون تتحرك. فبيقول لي ان انا لما سبت البيستون تتحرك براحتها، البيستون اتحركت لليمين وايفنشلي وقفت. طب هو ليه اتحركت لليمين في الاول؟ بيقول لي explain these observations، اللي هو ليه اتحركت وليه في الاخر وقفت. طيب الاول مبدئيا كده ان pressure inside the piston او the cylinder was greater than outside, so there was a resultant force to the right, but as volume increased, the pressure decreased until it became equal to outside the cylinder. فانا كان عندي بريشر جوه اعلى من البريشر بره، زق البيستون لبره، بس ما دام الفوليوم ابتدى يكبر يبقى بريشر جوه السلندر هيبتدي يقل، فهيفضل يقل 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 يقرب من الاتموسفيريك بريشر اللي بره، لما يبقى البريشر اللي جوه قد اللي بره مش هيبقى فيه ريزلتنت فورس، فهبطل اطلع لبره. نروح للكويستشن اللي بعده اللي جه في نوفمبر 17 question 4 بيقول لي figure 4.1 shows a balloon filled with helium that is used to lift measuring instruments to a great height above the earth's surface. بيقول لي explain in terms of momentum how the atoms of helium produce اصلا a force on the wall of the balloon. قلناها قبل كده نقولها تاني. اقول له ان انا في الاول الجاز molecules move randomly and collide with
change in momentum exerts a force. أقول له الإيكويشن بتاعت force equals change in momentum over time. Question B بيقول لي at ground level the pressure of the helium in the balloon is 1.0 times 10 to the power of 5 Pascal. The volume occupied by the helium is 9.6 meter cubed. The balloon is released and it rises quickly through the atmosphere. The volume occupied by the helium increases, but the temperature of the helium may be assumed to stay constant. ماشي، فأنا عندي constant temperature بس الفوليوم عمال يزيد. طيب explain in terms of the helium atoms in the balloon. Why the pressure in the balloon is smaller than at ground level. هو قال لي ان انا وانا بطلع فوق الفوليوم عمال يزيد، فهقول له ان as volume increases the rate of collisions of molecules decreases, so less force. خلي بالكم ان انا ما اتكلمتش على السبيد هنا لان هو ما قاليش ان التمبريتشر اتغيرت، هو قال لي ان التمبريتشر كونستنت والتمبريتشر هي اللي بتتحكم في السبيد، فانا جبتش غير ما جبتش سيره غير بس على الريت اوف كوليجنز. ما اقدرش اتكلم على السبيد اوف موشن ما دام التمبريتشر كونستنت. التمبريتشر كونستنت يبقى السبيد كونستنت، فما حدش يقول لي ان انا الموليكيولز بطئوا، لا بطئوا دي يعني انا قللت التمبريتشر. ما حدش يقول لي ان الموليكيولز سرعوا، لا سرعوا دي معناها ان انا زودت التمبريتشر، فانا ما جبتش سيره السبيد خالص او كاينيتيك انرجي خالص لان التمبريتشر كونستنت. في دبل اي بيقول لي calculate the pressure of the helium when it occupies a volume of 12 meter cube. طيب انا لما كان عندي الفوليوم الاولاني ب 9.6 البريشر الاولاني بتاعي كان 1.0 times 10 to the power of 5. عايز اعرف بقى دلوقتي لما الفوليوم الجديد يبقى 12 متر كيوب البريشر الجديد يبقى بكام؟ فانا هستخدم الايكويشن بتاعت P1 V1 equals P2 V2. طيب P1 اللي هي 1.0 times 10 to the power of 5، V1 اللي هي 9.6 equals P2 اللي انا عايز اعرف هي بكام times V2 اللي هي ب 12. فانا هعمل 1.0 times 10 to the power of 5 times 9.6 وديفايدد باي ال 12، اودي 12 الناحيه الثانيه بالديفيجن يطلع في الاخر البريشر بتاعي 8.0 times 10 to the power of 4 وما انساش اليونت بتاعتي باسكال. نشوف question تاني جه في مارش 18 question 5 بيقول لي figure 9.1. نشوف question تاني جه في مارش 18 question 5 بيقول لي figure 5.1 shows the apparatus used to observe the motion of smoke particles that are in the air in a box. ورسم لي الرسمه، البوكس تحت في ميكروسكوب بيبص عليه وفي لايت نازل على البوكس من الجنب. بيقول لي light from a lamp enters the box through a window in one side of the box. The smoke particles are observed using a microscope fixed above a window in the top of the box. طيب the motion of a single smoke particle is observed. يعني انا مراقب حته واحده بس speck of light واحده بس من البارتكلز اللي انا بتفرج عليهم through the microscope. In the circle shown sketch the path of this smoke particle. خلونا فاكرين انا بيسالني على براونيان موشن، فانا السموك بارتكل دي هرسم لها زيجزاج لاينز مالهمش باترن معين. فانا عندي دلوقتي مش برسم كيرز، مش برسم باترن، مش هرسمها مثلا يمين بعدين فوق بعدين يمين بعدين فوق او يمين بعدين تحت وبعدين يمين بعدين تحت، لا دول غلط. ومش هرسم كيرفز ولا حتى كيرفز ليهم باترن معين، كل ده غلط. انا برسم بروكن لاينز والبروكن لاينز دول مالهمش باترن معين، مش رايحين ناحيه حاجه معينه. بيقول لي double I explain why the smoke particles follows the path that is observed. نشرح بقى البراونيان موشن كانت ليه اصلا بتحصل كده. بقول له ان الاير molecules اللي حوالين surrounding the smoke particle
move randomly at high speeds and collide randomly with the particle, exerting forces on it. ده اللي بيخليها تتحرك. وبما ان الكوليجنز راندوم فالموشن بتاعت السموك بارتكل هتكون راندوم. نروح دلوقتي للسؤال اللي بعده، جه في جون 18 question 4 بيقول لي describe the movement of the molecules in a solid. السوليد molecules بتتحرك ازاي؟ السوليد molecules بيتحركوا في vibration motion بس حوالين بوينت معينه، فاقول له they vibrate about a fixed position. طيب الموليكيولز في الجاز random او randomly at high speeds. طيب question B بيقول لي a closed box contains gas molecules. Explain in terms of momentum how the molecules exert a pressure on the walls of the box ومديني 4 درجات. فأنا برضو هبتدي بقول له إن الجاز molecules في الأول move randomly and collide with the walls and rebound. The change in momentum exerts a force. وأقول له كده force equals change in momentum over time over the area of the wall. وممكن اقول له في الاخر اللي هي الايكويشن بتاعت البريشر equals force over area، عشان عندي 4 درجات كتيرة فاحط كلام كتير بس كله ليه علاقة بالسؤال، مش بكتب كده اي كلام وخلاص. نروح دلوقتي لسؤال تاني جاء في March 19 question 7 بيقول لي in figure 7.1 the small circles represent molecules, the arrow refer to change of state. يعني انا هتحول من solid لliquid من liquid لجاز ايا كان بقى. بيقول لي from the arrangement of the molecules on the left to the arrangement of molecules on the right. Complete the following by writing solid او liquid او gas in each of the blank spaces. في الاوبشن الاولاني الستيت 1 اللي فوق كان الستيت اكس عباره عن ايه ورحت لايه. طيب في الاول كان عندي regular arrangement وبعدين irregular arrangement والموليكيولز في الاولاني وفي الاخراني كانوا قريبين من بعض، يبقى انا اتحولت في الاول من solid اللي هو الريجولر لليكويد irregular بس الموليكيولز لسه قريبين من بعض. طيب كان عندي irregular arrangement اللي انا كنت سميته liquid فوق وبعدين بقى الموليكيولز بعاد قوي عن بعض، يبقى انا كنت اتحولت ليه جاز. ده كان سؤال سهل لطيف كده في النص. بيقول لي question B explain in terms of the forces between their molecules. Why gases expand more than solids when they undergo the same rise in temperature. ليه الجازز بتexpand اكتر من السوليدز بس in terms of the forces. اقول له ان الفورسز between solid molecules are very strong and hold each other tightly while forces in a gas are very weak. اضعف بكتير من الفورسز ما بين الموليكيولز
في السوليد فانا مفيش حاجه ماسكه بعضها فباكسباند براحتي خالص. Question C بيقول لي عندي a cylinder of volume 0.012 meter cubed contains a compressed gas at a pressure of 1.8 times 10 to the power of 6 Pascal. The valve is opened and all of the compressed gas escapes from the cylinder into the atmosphere. The temperature of the gas does not change. Calculate the volume of the escaped gas وعملها لي بالبولد كده معنى كده ان في تريك. occupies at the atmospheric pressure of 1 times 10 to the power of 5 Pascal. ماشي، فانا كان عندي pressure الاولاني، عندي البريشر الثاني، وعندي الفوليوم الاولاني، وعايز اعرف الفوليوم بتاع الاسكيب جاز. خلينا برضو نرسم رسمه قبل وبعد. سيلندر مقفوله، الجاز كان كله جواها، وبعدين بعد سيلندر فيها ليك، فيها فتحه، في شويه جاز هيفضلوا جوه، في شويه جاز طلعوا بره. الفوليوم الاولاني هو الفوليوم بتاع السيلندر، الفوليوم الثاني هو الفوليوم بتاع السيلندر بلس الفوليوم بتاع الجاز اللي يهرب. بس مين اللي انا عايزه؟ الجاز اللي يهرب بس. طيب خلينا نكتب الايكويشن الاول. P1 V1 equals P2 V2 ونسبستيتيوت 1.8 times 10 to the power of 6 بريشر اولاني، 0.012 فوليوم اولاني، البريشر الجديد 1.0 times 10 to the power of 5. الفوليوم الجديد معرفوش، خلينا نحسبه. نعمل 1.8 times 10 to the power of 6 times 0.12 divided by 1 times 10 to the power of 5. تطلع الفوليوم الجديد كله على بعضه 0.216 متر كيوب. ال 0.216 متر كيوب دول هم عبارة عن ايه بقى؟ هم عبارة عن الفوليوم بتاع السلندر اللي هو لسه ما اتغيرش 0.012، الجاز اللي جوه السلندر واخد نفس الفوليوم، بلس الفوليوم بتاع اللي اسكيبت اللي خرج بره. انا عايز بقى الفوليوم اللي اسكيبت، فهودي ال 0.012 الناحيه الثانيه بالسبتراكشن. لما نيجي نعمل 0.216 minus 0.012 تطلع الانسر بتاعتي 0.21 متر كيوب، ودي الانسر بتاعتي. اخر سؤال عندنا جاء في نوفمبر 19 question 3 بيقول لي figure 3.1 shows a shooting competition where air rifles fire soft metal pellets at distant targets. When an air rifle is fired, it exerts an impulse of 0.019 newton second on the pellet. Define impulse. ممكن من chapter 4 نكتب الديفينيشن بتاع الامبلس هو الايكويشن اللي هو force times time او equal to change in momentum. طيب البلت has a mass of 1.1 times 10 to the power negative 4 kilograms. Determine the speed with which the pellet leaves the rifle. احنا كنا قلنا من شويه برضو ان الامبلس equal change in momentum، يعني equals m v minus m u، او بما ان الماس ما بيتغيرش يعني m في v minus u. طيب انا عندي دلوقتي الامبلس كان given اللي هو 0.019، الماس برضو given 1.1 times 10 to the power of negative 4. الانيشال فيلوسيتي بتاعت البيلت نفسها كانت 0 لما كانت واقفه جوه الرايفل، والفاينل فيلوسيتي لما طلعت ده بقى اللي انا عايزه بكام. فانا هعمل الاول 0.019 divided by 1 times 10 to the power of negative 4، وفي الاخر الزيرو هكتشف ان هي ملهاش لازمه، فهتبقى هي دي الانسر بتاعتي. تطلع الانسر الفي ب 172.7، هقول ان هي تقريبا ب 173 meters per second لان دي سبيد اليونت بتاعتها meters per second. طيب عايز يحسب الكاينيتيك انرجي of the pellet as it leaves the rifle. انا حافظ ان الكاينيتيك انرجي من ايام chapter 6 بحسبها half m v squared، يعني هعمل half times 1.1 times 10 to the power of negative 4 times السبيد اللي انا طلعتها، بس ما انساش السكوير. تطلع الانسر بتاعتي في الاخر اللي هي ال half times 1.1 times 10 to the power of negative 4 times ال 1 اللي هي ال 173 سكويرد او ال 172.7 سكويرد، تطلع تقريبا 1.64، واليونت بتاعت الكاينيتيك انرجي جولز. تقول لي انا لغايه دلوقتي انا ما بتكلمش على هيت، انا بتكلم على ميكانكس. نيجي بقى لسؤال الهيت. بيقول لي the pellet melts when it strikes the target، يعني بعد ما
طلعت الرصاصه الطلقه وبعدين خبطت في التارجت، وهي بتخبط في التارجت الكاينيتيك انرجي اتحولت لهيت انرجي، والهيت انرجي دي كانت كفايه ان هي تعمل ميلتنج للطلقه. يقول لي describe بقى how the molecular structure of the liquid metal differs from that of the solid metal. فاقول له ان انا عندي دلوقتي molecules of solid are tightly packed in regular arrangement, while molecules of liquid are slightly further apart and irregularly packed. مش مترتبين. ده الفرق في الاستراكشر ما بين السوليد والليكويد. كده احنا خلصنا الاسئله بتاعه الشابتر الاولاني في الثيرمال فيزيكس، واي هوب ان انتوا تكونوا حليتوا برضو الاسئله بتاعه بيبر 2 على الشابتر ده شابتر 8، واشوفكم الليسن اللي جاي ان شاء الله نتكلم على الهيت ترانسفير. وبحب افكركم في نهاية الفيديو ان النوتس والكلاسيفايد بتاعة السيلابس بتوعي موجودين في مكتبة اطلس او في مكتبة سمارت كهارد كوبي. انا هحط اللينك بتاعة المكتبات او النمر التليفونات بتاعة المكتبات دي في الديسكريبشن بتاعة الفيديو ده، وانتوا افيلبل عندكم ان انتوا تشتروهم كهارد كوبي او سوفت كوبي من مكتبة اطلس، مش ورق مطبوع. لو انتوا مثلا مش في القاهرة او مش في مصر، مش افيلبل عندكم ان انتوا يتبعت لكم ديليفري او كده، او ان انتوا تنزلوا تشتروها. ممكن تشتري سوفت كوبي للنوتس والكلاسيفايد. النوتس بيبقى معاها سامري، الكلاسيفايد بيبقى معاها موديل انسرز محلول فيها كل حاجة بالتفصيل وبالديتيلز بتاعه الكالكوليشنز والديتيلز بتاعه الكلام اللي المفروض يتكتب في الاسئله الريتن العاديه الثيوريتيكال، مش اللي هي كالكوليشنز بس. واشوفكم في الفيديو اللي جاي ان شاء الله.